مودو، من لا يعرفني قليل كلامي كثير فعلي. مودو أنا، مودو ابن عمي، أحب الضحكة والهم آخر همي. مودو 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 مودو، مغامرة مودو مودو. سيأتي اليوم ابن عمك كودو من السفر، كن على استعداد لاستقباله. وأخيرا سأرى كودو أول مرة في حياتي. وأخيرا ابن عمي كودو. لكن أريد أن تقول إن بيتنا جميل، تعال معي. مهلا، أريد أن تقتني ملابس مناسبة للجلوس في المنزل. لا تقلق. أرجوك يا مودو، أريد أن أن تقعد وتشاهد التلفاز وتأكل المعمول. لا أريد أن أن تقرأ كتابا، أن أن تقتسم معي طعامي، أن أن أقول أن تقفز إلى السطح. كفى، أنا لست كودو يا عجول، أما كودو فقد أجل إلى الغد الوصول. وداعا وشكرا على الملابس والمعمول.